الضيق يا صدري ترى ما به خلاف، خذ وسع من عيني على مدة الشوف، من باب ما قالوا تقاليد وأعراف، كل على فعله من الجد معروف. لو الذي منزل تبارك والأحقاف، اللي البيت كل حجاجه الطوف، لحفظ مكان اللي مطاليق واشراف، والأرجي والرديان بالوقت معروف. من عاش في الدنيا تعلم بعد شاف، ونصيحته تشرب ملايين وألوف. الصبر نعمة والشكر يرزق أضعاف، والبذل عند الله بلا شك مخلوف. والبر سلفة والزمن رد الأسلاف، والوقت دوراته على الناس بظروف. وقول الحقيقة فيه للصدق الإنصاف، والكذب ياتي يوم يصير مكشوف. والعفو شيمة والرضا كسب الأطراف، والصمت هيبة ما يجي بلك ملقوف. وحسن الخلق يبديك في راس مشراف، ولا الردى يجعلك تافه ومعيوف. طلقة حجاج الرجل من زين الأوصاف، والضيف رحمة سعد من كان مضيوف. في حظ رجل من غضب خالقه خاف، وخلى مخافة خالقه داخل الجوف. عز الله إنه ما شكا هم وخلاف، ويجزاه جنات على مدة الشوف.